هاتي كوبايتين دقيق وكوبايه ميه وتعالي نعمل القراقيش الاقتصاديه نفس بتاعه الافران، من غير ولا رايب ولا لبن ولا زبادي ولا سمنه ولا زبده ولا اي حاجه خالص. كوبايه ميه وكوبايتين دقيق هنعمل نفس وطعم وريحه القراقيش اللي في الافران. طبعا غاليه جدا، النهارده هنعملها بطريقه اقتصاديه جدا وجميله جدا. بتاعه الافران بتتعمل بنفس الطريقه بالظبط، بيعملوها بميه، ما بيعملوهاش ولا بلبن ولا برايب ولا اي حاجه خالص. يلا بينا نسمي بالله ونصلي على الرسول ونبدأ مع بعض. يلا بقى، لو اول مره تشوفيني يسعدني ويشرفني انك تنوريني وتعملي لي احلى اشتراك من ايدك وتحطي لايك للفيديو. ويلا بينا، انا جبت كوبايتين دقيق، بس الكوبايه الكبيره مش المج بتاع الشاي، لا الكوبايه الكبيره. ونزلت بكوبايتين دقيق نخلتهم نخله كويسه. وهنا نزلت بربع معلقه ملح ونص معلقه كمون. طبعا الكمون ممكن تحطي كراويه، تحطي ايسون براحتك انت. وهنا نص معلقه شمر، ممكن تبدلي الشمر وتحطي محلب برضو براحتك انت. هنا ممكن تطحنيهم طحنه كويسه في الكبه وتحطيهم ناعم براحتك، ممكن تحطيه خشن برضو براحتك انت. هنا ليكي حريه الاختيار، اللي عايزه تشيليه تشيليه واللي عايزه تحطيه حطيه. انا هنا جبت كيس خميره كامل، فتحته لقيته معلقه، نزلت بالمعلقه وقلبتهم تقليبه كويسه. يا جماعه هنا ممكن تحطي اللي انت عايزاه، ممكن تحطي محلب، ممكن تحطي شمر، ممكن تحطي كمون، ايسون، حبه البركه اللي انت عايزاه هنا، والطعم اللي انت بتحبيه حطيه. وهنا بقى جبت كوبايه زيت، اللي هي الكوبايه الصغيره بتاعه المج اللي هو بتاع القهوه. طبعا هنا الكاميرا مكبراها، بس هي المج بتاع القهوه الصغير. ما تكتريش زيت، هنا لازم كميه تكون قليله يا دوبك حاجه بسيطه. ونزلت هنا بالمج بتاعنا. طبعا هنا لو انت عايزه تبدليه بسمنه او زبده برضو براحتك انت، بس احنا هنا عاملينها نفس بتاعه الافران، بيعملوها لنا بالزيت اقتصاديه. تمام تمام. واهم خطوه هنا انك لازم تمسكي الدقيق بتاعك وتبسيه كويس جدا وتتاكدي ان شرب كل الزيت. مش عايزين حته يبقى فيها دقيق وحته تبقى مليانه زيت، عشان في الاخر ما تديناش طعمه مش حلو. هتلاقي اللي ما فيهاش زيت مكتومه، واللي فيها زيت طعمها باين قوي ومش حلوه. احنا عايزينها هنا نبسها كويس عشان تدينا نفس الطعم ونفس الغرض بتاعه القريش بتاعه بره. احنا هنا يا جماعه عاملينها اقتصاديه، فلازم نخدمها كويس ونعملها بطريقه حلوه. تكات صغيره هي اللي هتظبط طعمها وهتخلي طعمها حلو. انا هنا اتاكدت ان انا عملت كل الدقيق بتاعي واتبس معايا كويس جدا، وما بقاش ولا فيه نقطه دقيق، كله بقى فيه. همسكها بصوابع ايديا الاقيها ضغطت عليها بقت عامله زي الرمله المبلوله، اتجمعت معايا ورجعت تاني، يبقى كده كلها ايه اتخدمت كويس. وجبت كوبايه ميه دافيه، طبعا عندنا خميره فلازم الميه تكون دافيه معاك عشان تخمر. ونزلت بالتدريج، ما نزلتش بيها كلها، لان في دقيق بيشرب سوائل كتير وفي دقيق بيشرب سوائل قليله. فانا هنا انا اللي هتحكم في الدقيق، الدقيق ما يتحكمش فيا. فانا هنزل بالخطوه كده بالراحه، لان انا ممكن احتاج كوبايه الا ربع، وممكن احتاج كوبايه، ممكن احتاج كوبايه وربع، طبعا على حسب نوع الدقيق. فانا هنا هنزل بالراحه واحده واحده، وهوريكي دلوقتي القوام اللي احنا عايزينه. نظريا انت بتشوفي القوام قدامك وتحدديه، ما تحدديش الميه. يا جماعه الدقيق في المعجنات ملوش معيار، على حسب نوع الدقيق زي ما قلت لك. هبتدي اقلب كده والم كله. طبعا انا هنا لميت كل الخميره، استعملت كوبايه دقيق، ما استعملتش ولا اكتر من كوبايه ولا اقل. الكوبايه كانت مظبوطه معايا. ولازم تكون الميه دافيه، لان احنا هنا حاطين خميره عشان تخمر معاكي وما تعجنش مننا وتبقى مكتومه. فانت لازم تحطي الميه دافيه، ما تكونش سخنه، يا دوبك دافيه. قلبتها ووصلت للقوام دوت. طبعا انا مش عايزاها تكون سايله مني ولا تكون ناشفه، انا هنا عايزاها تكون مظبوطه معايا عشان لما اجي اشكلها تكون حلوه معايا. وهلمها كده كلها كويس، وهسيبها هنا. بعد ما المها لازم المها كويس كده واطلع منها اي هواء، واغطيها بكيس حراري. الكيس الحراري هنا لما احطه هتقعد معايا من نص ساعه لساعه الا ربع تخمر. لو انت عندك لسعه برد ومستعجله عليها حطيها في الفرن، بس ما تولعيش الفرن، تحطيها السخونيه بتاعت الفرن كده عشان مقفوله ومكتومه، هتعملها لك بسرعه، هتخمرها بسرعه وتغطيها في فوطه براحتك. طبعا ايه طريقه التخمير دي على حسب وقتك. انا هنا ما كنتش مستعجله، فانا هنا سبتها ساعه الا ربع من بره. لو انت مستعجله هتحطيها في الفرن هتاخد معاكي نص ساعه. حطيتي لاختك حبيبتك احلى لايك ولا نسيتيني؟ يلا بقى، لو انت اول مره تشوفيني يسعدني يشرفني انك تنوريني وتعملي لي احلى اشتراك من ايدك وتشاركي الفيديو ده لاصحابك وتحطي لي لايك حلو وتكتبي لي تعليق حلو منك. انا هنا طلعت كل الهواء اللي كان موجود معايا في الخميره في العجينه بتاعتي. يعني هنا كانت العجينه بتاعتي فيها هواء، طلعته كله وهقطعها. هنشكلها بصوابع ايدينا من غير ما نحتاج اي ادوات، من غير ما نعمل اي حاجه خالص. طبعا في الافران بيحتاجوا ادوات وبيحتاجوا حاجات بيعملوها عشان في الاخر بيكون شكلها لطيف وبيكون شكلها حلو، لان هما بيبيعوها طبعا. واللي بيشتري عينه بتاكل قبل بقه، يعني بيبص يلاقي شكل الحاجه شكلها حلو فلازم يشتري منها. طبعا احنا هنا لو شكلها معوج شويه متنيه شويه مفيش مشكله خالص، فاحنا هنا هنعملها بصوابع ايدينا. وطبعا الطريقه بتاعت اللي هقول لك عليها دلوقتي، مجرد ما تعمليها بصوابع ايديكي هتطلع حلوه وجميله جدا وهتطلع مظبوطه.
ولا تبقى رفيعه ولا تخينه ولا الكلام ده. زي ما انا بعمل كده بالظبط بصوابع ايديك وتظبطيها، ما تخليش حاجه رفيعه وحاجه عريضه، لان لسه هتخمر معانا، ومش عايزين واحده تكون تخينه قوي وواحده تكون معجنه. هقطعها كده صوابع رفيعه، وهسيب وقت للخميره، ما تنسيش اللي هي هتخمر معانا فهتتخن معاكي. فهنا تقطعيها يا دوبك بالشكل ده، عشان هتاخد معانا طبعا وقت في التخمير، فهتزيد حجمها. فلما يزيد حجمها طبعا هيبقى شكلها حلو، ما تبقاش اوفر اللي هي الكبيره قوي دي. احنا عايزين يبقى شكلها حلو كده زي اللي احنا بنشتريها. وهتقطعيها بالسكينه. طبعا هنا ما تقلقيش خالص، تقطعيها مش هتبوظ منك طالما العجينه بتاعتك مظبوطه، ولا هي سايله منك ولا هي ناشفه. هتلاقيها بتتقطع معاكي بكل سهوله بالشكل الجميل دوت، ولا في اي حاجه خالص. ما تقلقيش خالص، ما تقوليش لا انا عايزه حاجات اشكل بيها وحاجات اعمل بيها والكلام ده، لا مفيش الكلام ده خالص. وهنا ماده دهنيه حاجه بسيطه، طبعا الزيت بتاعنا، وبلاش زبده لان الزبده فيه لبن فهيخليها تلزق منك. حطي هنا في الصاج بتاعك ماده دهنيه تكون زيت او سمنه. وهنبتدي هنا بقى ايه ارصهم كده، وهخلي فيه مسافه. ما تنسيش هنا زي ما قلت لك انا حاطه خميره، فلازم تخلي فيه مسافه عشان لما يخمر ما يلزقش في بعضه، لان لما بتخش الفرن يبقى فيه المسافه دي بتخش له سخونيه، بيتحمر معانا من الجناب بيكون شكله حلو. لو احنا حطيناهم جنب بعض ما سيبناش المسافه دي، عبال ما تخمر هبص الاقيها لزقت في بعضها وطلعت معايا شكلها مش لطيف، شكلها احمر من فوق واحمر من تحت، وفي النص لونها ابيض ومش حلوه. فاحنا هنا لازم نخلي فيه مسافه ونعمل حساب الخميره. هقطع كل الكميه دي بالشكل الجميل اللي انت شايفاه ده، وبعد كده هوريه لكم. انا هنا عملت صاجين، طبعا ده اول صاج خمر معايا شويه، وده لسه ما خمرش معانا. هسيبهم هنا على جنب، وهغطيهم كده عشان الوش بتاعهم ما ينشفش مني لمده نص ساعه. بعد النص ساعه بقى هنا اهو ابتدي اسويهم. طريقه السوا بتاعتنا هنا هقول لك عليها دلوقتي، بس اهم حاجه هنا لازم تغطيها كويس باللي هو الكيسه دوت، بكيس التلاجة. انا جايبه كيس تلاجة عادي جدا، قطعته وحطيته. لو انت ما عندكيش ممكن تحطي اي حاجه عندك تغطيها، طبعا براحتك انت، بس اهم حاجه عشان ما تعملش معانا وش. انا هنا هدخلها على نار وسط. النار بتاعتنا ما تكونش عاليه ولا واطيه، لو النار بتاعتك واطيه هتلاقيها عجنت مننا جامد، ولو نارك عاليه هتتحرق منك ومش هتقرمش. فهنا لازم تكون نارك وسط، وبعد ما تستوي تروحي موطيه النار. اهم حاجه لما تلاقيها استوت وابتدت كده مسكت نفسها، وحسيتها استوت معاكي ولونها اتغير وما احمرتش، يا دوبك لونها اتغير، تروحي موطيه النار عشان تتحمص معاكي. لو ما وطيتيش النار هتتلسع مننا وهتبقى طريه ومش هتحمص معاكي. احنا عايزين هنا تكون متحمصه معانا بالشكل الجميل ده، وفي نفس الوقت تكون مقرمشه. فلازم توطي النار كده وتخليها واطيه من فوق ومن تحت، وتسيبيها نص ساعه تتحمص معانا وتطلع بالشكل الجميل ده. تمام تمام. الخطوه دي مهمه جدا ان النار تكون واطيه بعد السوا. يلا بقى احلى واجمل قراقيش، ولا تقولي لي بتاعت الافران ولا تقولي لي بتاعت مش عارف مين. القراقيش بتاعت النهارده سهله وبسيطه جدا، وكمان اقتصاديه، هتعمليها وانت مغمضه عينيكي. يلا بقى حطي لاختك حبيبتك احلى لايك.